شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه. الحمد لله. تصدقون أن مع غروب الشمس تغرب أجور كثير من الصائمين؟ كيف تغرب؟ ترحل؟ نعم ترحل. كيف يرحل أجر الصائمين؟ إن الذي صام بطنه وما صام لسانه وابتدأ يتحدث في الناس، فلان طويل قصير سمين ما فيه خير، أو فلانة، فرحل الأجر. والله من الألم ومن الحرمان ومن معاداة الإنسان لنفسه أن يصوم ساعات طوال، ثم عند غروب الشمس مع التمرة يقول يا رب صيامي لأبو فلان، وهذه تقول صيامي لأم فلان وأبو فلان وأم فلان ما تحبونهم. لماذا رحلت الأجور إليهم؟ لأنكم تحدثتم في ظهورهم. صوموا الألسن، فإن الصوم جنة يستجن الإنسان به من عذاب جهنم. يا جمال رمضان إذا كنا لا نتكلم فيما لا يعنينا حتى يسلم لنا صيامنا.